السلام عليكم ليكيب. نكملو واش بدينا المرة اللي فاتت. كنت ديجا درت ان رابيل. رانا في شهر مبارك ان شاء الله، ربي يغفر، ربي يرفع علينا الوباء. بون ديت هذا اكزرسيس 2. لا كيسيون تقول دوني لو ديال à l'ordre n indiqué au voisinage de 0 des fonctions suivantes. بون هذا الاكزرسيس 2 ديتو من لا سيري دو تي دي تاع لونيفرسيتي دو بليده سعد دحلب. بالمناسبة نوجه تحية للأستاذ حباني وأستاذ بوكربوب، بقيت عندهم أساتذة الله يبارك ما شاء الله. بون هنايا طانا اون فونكسيون. لا بروميير فونكسيون هي 1 بليس اكس او كاري اكسبونونسيال بليس اكس فوا لا راسين دو 1 بليس اكس او كاري. اللورد هو ان ايتيغال 4، معناتها اللورد هو يعطيهولك نحبسو عند اللورد 4. ولو فوازيناج هو عطاهولك قالك او فوازيناج دو 0. لو فوازيناج دو 0 هو لو فوازيناج لو بلي سامبل، لازم تعرفو قبل كلشي ومن بعد نروحو لو شونجمون دو فاريابل باش نبدلو لو فوازيناج، ونروحو ثاني او فوازيناج دو بليس لانفيني على دو شونجمون دو فاريابل. بون هنا واش نسحقو؟ شوف عندنا 1 بليس اكس او كاري، هذا ما نديروش ديفلوبمون ليميتي خاطرش هو في روحو ديجا راهو ان ديفلوبمون ليميتي. خاطرش ديفلوبمون ليميتي سي écrit une fonction sous forme d'un polynôme ديجا راهو ان بولينوم دوغري 2. l'exponentiel نسحقو ان ديفلوبمون دو l'exponentiel. x c'est un développement limité à l'ordre 1، ما نسحقو ان ديفلوبمون ليميتي تاع هذايا. سمعنا نسحقو دو فونكسيون، نسحق هذا وهذا. لوردر راهو لوردر 4، لازم نروماركيو بلي هنا راهي لا سوم. باش تطيح لك لوردر 4 لازم هذا يروح كامل لوردر 4 وهذا كيف يروح للكات صح. هنا راهو برودوي، لازم بون هنا الصغير راهو واحد، معناتها لازم يروح للربعة باش تطيح لنا كومبلي في الربعة. وهنا راهو برودوي تاني، راهو بصح هنا راهو هنا كوفي لا بويسونس 1، سما هذا لازم يروح للطروة، هذا كامل يروح للطروة. بون l'exponentielle بون هي فونكسيون ايزيال تكون حافظها 1 بلس اكس كاري سير 2 بلس اكس 3 سير 6 بلس اكس بويسونس 4 سير 24 بلس بيتي تو دو اكس بويسونس 4. هذه مكاش مشكل تكون حافظها، تحطها ديفلوبمون ايزيال دو لا فونكسيون اكسبونونسيال او فوازيناج دو 0 كيلكو سوا اكس دون ار. دوكا واش راح نديرو؟ برودوي تاع اكسبونونسيال فوا هذا، نوزع هذا نوزعو على هذا كومبلي نوزعو على الواحد. ابخي نكمل راح ندير لا سوم نوزعو مع اكس و كار. كي نوزعو مع الواحد يقعد لو ميم اكس 3 سير 6 بلس اكس بويسونس 4 سير 24. ضربت كامل اكسبونسيون ضربته في واحد بليس كون نروح ندير الاكسبونسيون نضربوه في اكس و كاري، معناتها هذا 1 في اكس و كاري اكس فوا اكس و كاري اكس بويسونس 3 اكس و كاري سير 2 فوا اكس و كاري ça donne x puissance 4 sur 2. Après x3 sur 6 fois x au carré ça donne x puissance 5. ما نديهش خاطرش ما نسحقوش. x puissance 4 fois x puissance 2 x puissance 6 ما نديهش ما نسحقوش. je s'arrête là. نكتب plus petit taux de x puissance 4. نسامبليفي. بون هنا لا كونستانت عندنا واحد ما عندهاش تيرم تاعها معاها. اكس بون ناسي اكس هنا، يعني ناسي اكس هنا بليس اكس يقعد وحدو اكس كاري سور 2 مع اكس كاري. هنا راهي سور 2 راهي سور 1 وحد المقامات دو سور 2 بليس ان دومي صادون 3 سور 2 اكس كاري. اكس 3 راهي سور 6 هنايا، هنا راهي سور 1 6 سور 6 بليس 1 سور 6 صادون 7 سور 6 اكس 3 بليس x à la puissance 4 هنا 24 هنا راهي 2 نضرب فوا 12 بليس 1 13 سير 24 x à la puissance 4 بليس بيتي تو دو x puissance 4. هذا ديفلوبمون ليميتي تاع من تاع 1 بليس x كاري فوا اكسبونونسيال. دوكا نروح لهذايا لا راسين دو 1 بليس x كاري، هذا راهو دو لا فورم 1 بليس x à la puissance 1 دومي، خاطرش لا بويسونس 1 دومي هي اللي تعوض لي لا راسين صح. وهذا باش نجيبو بون هنا راهي اكس وكاري، هنا شو ثاني ندير اكس باش راح نجيب لا فونكسيون ايزيال تاعنا شكون هي 1 بلس اكس على بويسونس الفا اللي راهي في الطابلو تاعك. الفا تيكالا ان دومي، جو رومبلاس الفا بار ان دومي تعطيني ديفلوبمون ليميتي دو 1 بلس اكس اللي هو هذا هو على لوردغ 3. علاش؟ خاطرش هنا
اكس بويسونس ان كي نضرب 3 في الان تعطيني في الكات. دونك هنا من بعد هنا راهي اكس او فوازيناج دو زيرو بصح انا نسحق اكس او كاري. واش نروح ندير ان شونجمون دو فاريابل، نعوض الاكس كرونت اكس حنعوضو. تقدر تسميها تي بصح هذه راهي شونجمون دو فاريابل صغيره تقدر ديرها ديريكتومون واش تولي لك او ليو دو اكس واش تكتب هنايا تكتب اكس او كاري خاطرش راهي لا بويسونس 1. هنا راهي لا بويسونس 2 اكس او كاري على بويسونس 2 واش تولي لك اكس على بويسونس 4 وهنا تولي لك اكس على بويسونس 6 بصح انا حاب نحبس عند لورد 3 هذا ما نديرش لو راس ما نديرش. هنكتب بليس بوتيتو دو اكس او 3. يقول لي الشيخ هنا اكس او كاري هنا كاتب اكس او 3 خاطرش هذه سي اون فونكسيون بير. هنا نسحق 3 بصح تحبس عند 2 برك هنايا مكتوبه 0 فوا اكس بويسونس 3 معناتها الكوفيسيون تاع اكس 3 ايكالا 0. ومن بعد واش ندير نروح ندير ملتيبليكاسيون فوا اكس معناتها هذا الديفلوبمون نضرب فوا اكس واش تعطيني ننشر اكس بليس ان دومي اكس 3 بليس بوتيتو دو واش دو اكس 3 اكس 4 اكس 4 هنا خاطرش حبسنا فوا اكس 3 كنضربها فوا اكس واش تعطيني اكس على بويسونس 4 معناتها الكوفيسيون تاع اكس على بويسونس 4 ايكالا 0. دونك شنو راح ندير دوك ندير لا سوم تاع هذا مع هذايا واش تعطيني بون الان ما عندوش صاحبه هنا نكتب 1 بليس الاكس مع الاكس صادون 2 اكس 3 دومي اكس او كاري بليس ان دومي اكس او كاري ما كاش هنايا معناتها ما كاش معناتها 3 دومي اكس او كاري اكس على بويسونس 3 هنا راه سير 6 هنا سير 2 هنا نضرب فوا 3 مع 7 واش تعطيني فوا 3 مع 7 تعطيني 10 سير واش سير 6 حتى تختزلها تعطيك سير 2 5 سير 3 اكس على بويسونس 3 بليس 13 سير 24 x à la puissance 4 plus petit o de x puissance 4. هذا développement limité de la fonction f de x à l'ordre 4 au voisinage de 0. On rappelle que هنا واش درنا le produit سما نطبقوا les opérations sur les développements limités au voisinage de 0. Produit de fonctions درنا la somme de deux fonctions produit de deux fonctions ودرنا تاني un petit changement de variable هنايا صح. بون هنا كي تروح تقارن مع البي دي اف هذاك اللي راهو في السيت تاع كوريجي تصيب غلطه مغلطين هنايا. هنا كي داروا ما داروش ان شانجمون دو فاريابل هنايا داروا 1 بلس اكس داروا هو لو ميم 1 بلس اكس او كاري نورمالمون هنايا طيح لك طيح كيما هكا 1 بلس ان دومي اكس او كاري هنا داروا ديريكتومون ما داروش شانجمون دو فاريابل. دوكا نروحو لإن دوزيام فونكسيون. Bon, deuxième fonction, f de x est égal, wesh est égal la fonction est égal à cosinus x fois ln 1 moins x à l'ordre 3. Bon, on a une fonction, on a un produit. شوف هنا produit de fonction usuelle cosinus عندك و ln عندك cosinus x à l'ordre 3 cosinus x هي 1 moins x au carré 2 factoriel x à la puissance 4 sur 4 24 factoriel 4 factoriel اللي هي 24 x à la puissance. بون بأنه l'ordre 3 سما هنا تكفي تحبس l'ordre 3 بصح هنا نديت x à la puissance 4 سما هذا ما نديرش ونحبس هنايا نكتب l'ordre 3 خاطرش نسحق l'ordre 3 ما نسحق l'ordre 4 fonction paire. بون فونكسيون بير فيها تصبغي لي بويسونس بير. شوف هنا 2 4 تقدر كيفاش تجيبها بي دي اف هم دايرين لك دوزيام ميثود سينوس اكس ايت ايكال ا اكس 3 سور 3 فاكتوريال اللي هي 6 ومن بعد اون ديريف هذايا لا ديريف دو اكس هي 1 ولا ديريف تاع اكس 3 هي موان 2 اكس موان 2 اكس 3 تعطيك اكس كاري 3 سير 6 كتبدل اكس كاري سير 2 هذه كيف دير لا ديريفي تاع هذه تاك هذه كيف تحب تكون حافظها تحب تخرجها منها. و الان 1 بلس اكس الان 1 موان اكس هذا كيف تحب تكون حافظه تحب تخرجه. بون نحبو نخرجوه كيفاش نديرو احسب لا ديريفي تاع هذايا
لا ديريفي تاع الداخل هي موان 1 سير 1 موان اكس هكذا. هذه لا ديريفي تاع ln 1 موان اكس. اونسويت واش راح نديرو؟ نجيبو الديفلوبمون ليميتي تاع هذايا. لازم نشوفو لي كونديسيون. لي كونديسيون سي فونكسيون admet un fois dérivé ou ces dérivés sont continus. بما أن l'ordre 3 معناتها l'ordre 2 معناتها au moins dérivé 2 fois. دونك بون هنايا كيفاش نجيبو نجيب ديفلوبمون تاع هذا. كي نجيب ديفلوبمون تاع هذا نديرلو الانتيغرال يطيح لي في الديفلوبمون تاع هذا. الديفلوبمون تاع هذا راه عندك في الطابلو 1 سير 1 موان اكس. بون جو يساوي نقدر نجيبو لك دوكا ها de la division 1 sur 1 ça donne 1 fois 1 moins x de soustraction 1 moins 1 0 moins ça donne x divisé sur 1 ça donne x fois 1 x moins x au carré soustraction x moins x 0 moins x au carré sur 1 x au carré l'essentiel تخرج لك هكايا هاي 1 بلس اكس كاري. حبست عند الدو علاش؟ خاطرش دوك نانتيغري باش تولي في 3 نسعى غير 3. دونك الانتيغرال تاع هذا بون لازم نضرب قبل. اصبر لازم نضرب هنا في الموا خاطرش هنا عندي موا. نكتبو هنايا 1 بلس اكس كاري. هذا ديفلوبمون تاع هذه كي نضرب في الموا واش يولي لي؟ حيولي لي موان 1 موان اكس كاري. هذا ديفلوبمون تاع موان 1 سير 1 موان اكس. باش نديرلو الانتيغرال باش يعطيني تاع هذايا. كي ندير الانتيغرال واش يعطيني؟ الانتيغرال تاع موان 1 هو موان اكس. الانتيغرال تاع موان اكس هو موان اكس كاري سير 2 و موان اكس كاري سير 2 سون انتيغرال هو موان اكس 3 سير 3 بلس بيتي طو دو اكس بيسون 3. ومن بعد واش نروح ندير؟ دوكا نروح ندير لو برودوي. دونك نكتب اف دو اكس ايت ايكال لو برودوي. بون نبدا بالاولى موان اكس كاري سير 2 موان اكس 3 سير 3 بلس بيتي طو دو تحب تكتب تحب تخليهم من بعد هذا ميبقاش يديرونجي فيك بلس 1 موان اكس كاري سير 2 1 موان اكس كاري سير 2 هكذا. راني مكتبش بيتي طو انا خلي مع التالي انشر دوكا عطاتيك موان اكس كاري سير 2 موان اكس 3 سير 3 شرط فوا 1. دوك نشر فوا هذا موان فوا موان ça donne plus واش x puissance 3 sur 2. هنا تعطيك x puissance 4 باش راح تديه وهنا تعطيك x puissance 6 باش راح تديه. لازم ترتبهم هذا suivant les puissances croissantes باش كي نحبس هنايا ما راح ندير لي تيرميني من بعد خاطر حيكونوا اوتوماتيكمون suivant les puissances croissantes. طيب اذا مكانش suivant les puissances croissantes تخلط لك وتخلطها. بون بس وين حنا نحبسو حنا في لود 3 نحبس هنا لود بيتي طو دو اكس بيسون 3. دونك سامبليفي موان اكس كاري سير 2 غاست لا ميم. هذا مع هذا ديني واسمو المقام المشترك هنا شنو هو 6. هذا نضربو فوا 3 هذا نضربو فوا 2 3 موان 2 3 موان 2 بلس 1 سير 6 1 سيزيام اكس بيسون 3 بلس بيتي طو دو x puissance 3. هذا هو f de x la fonction de deux fonctions usuelles. سواء تكون حافظهم تكون حافظ تجيب هذا تكون حافظ تضربهم ديريكت. سواء تحب تخرجهم بلي تكنيك تاع لا ديريفي لازم ديريفي هذايا ولا تعرف لا ديريفي. انا نعرفو بلي سينيس نعرفو اذا كنت تعرف سينيس تقدر تخرج كوسينيس. اذا تعرف كوسينيس تخرج سينيس بلا ديريفي. ونعرفو لا ديريفي تاع هذه اذا كنت نعرف لا ديفلوبمون تاع لا ديريفي نجيب لا ديفلوبمون تاع ديريفي ومن بعد نانتيغري هذيك ديفلوبمون يعطيني ديال تاع لا فونكسيون هذيا. نحبسو هنايا ونكملو في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. اللي مفهمش ولا يخلي لي كومونتير. صحه فطوركم. السلام عليكم.